ويا غزال، روح جيب لي علاجي. بويا هسه انت كل ساعة مآمرني، روح النهاد، روح للتركي. ويا نهاد، روح جيب لي علاجي. غزال ما راح لك وذباك علي، هذا التركي اجى وروح حاكي. يابا الله يساعدك يابا، ولو انت جاي من الشغل، بس امرت اخوتك ما راحوا لي واريد علاج. يابا مو تأمرنا امر، ضم فلوسك وانا راح اجيب من يمي. ظلت عندي بس النص قطعه مالتي، كتبت عليها. يلا العب. ما قاعد نتكاتف. قبل فترة اعطيتك شدة، وهاي تكملة مال الفلوس، واريد ارباح عليها الفول، هاي كل ما املك. شغلت فلوسي بالفايز وطفروا بين ولا درهم ظل عندي. تركي الحقلي، خسرت فلوسي بالاقمار وحتى بيت رهنته وخسرته. تدرون هذا الصار بيكم سببه شنو هو؟ وهذول اخوتك تصرفهم وياي، شوف الله ايش راح يسوي فيهم.